سلام حبيباتي زينة تاوعي، ان شاء الله تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو بخير. ما تنسوش دعم هذه القناة، ما تنسوش دعم هذه القناة حبيباتي، وشكرا. نشكر كاع اللي دخلوا عندي. كما لاحظتوا في هذا الفيديو اللقطة الأولى راكم تشوفوا في المقروط بريستيج. هذا المقروط بريستيج باغي نديره العرس تاع خو صاحبتي عزيزة عليا، عزيزة عليا بزاف. قريب عرس خوها، حبيت نديره و en même temps شوفوا يد ولدي و en même temps قلت نزيد quantité تاني للعيد الاضحى، صاير انا راه قريب ان شاء الله، كل عام وانتم بخير. قلت نزيد كذلك للعيد الاضحى ان شاء الله يا ربي. المهم الزينة تاوعي تبعوا معايا هذه الوصفة، والله سهلة جدا. هذا هو أول حلوى أو غاطو لعيد الأضحى. ايوا حبيباتي باغي نبدو بسم الله. انا عندي هذه الغرفيه، راني ذوبت رطل السمن. هذا السمن خرج جديد شباب تاع صول. انا هذا هو تاع رطل 500، ها هو 500 ذوبته. شوفوا ما عمرليش بزاف. باغي نزيد منه شوية زيت، voilà. شتوني عمرته، زدت عليه الزيت، والزيت هنايا ما تزيدوش بزاف، حوالي قد كاس ولا كاس ونص كبير تاع ليموناد. الحاجة الاولى هو الاول راني باغي نفرغه، voilà. والسمن كي تذوبوه بردوه حذاري وديروه حامي، voilà. دوكا راني باغي نعبر السميد. ها هو السميد moyen، باغي نديره بال moyen. شوفوا ها هي الاولى. voilà ها هي الزوجة. وها هي الثالثة. هنايا la marque كما تبغوا. انايا درت نوريكم la marque اللي خدمت بها. ها هي ماريا شباب، هني نقلبها لكم ما راهاش تبان معليش. المهم ماريا متوسط. انايا شريت 2 كيلو، ما كفاتنيش 3 تاع زلايف، كانت باقيت لي تاني متوسط مولا كملت. وهنايا نزيدو شوية ملح ونبسو مليح، ندخلو كامل هذاك. انا هذه كي نبسسها مليح باغي نخليها حوالي ساعتين، ودوك تشوفوا معايا الوصفة ونعاود ندير لها الماء والماء زهر. ونزيد نخليها ساعة وعاده نخدم. انا عمر المقروط تاعي ما نبيته، انا تجيني bizarre يقول لك نبيتو، هذا هو سر المقروط. مقروط jamais تبيتوه، jamais. مقروط في الساعة، السميد في الساعة يشرب الله. Voilà بصح مليح. وناضت لاله سندريلا راها تبكي، نقدر نرضعها تاني. انا هنايا باغي نبسه غاية ونخليه يشرب حوالي ساعتين حتى 3 سوايع كل وحده ولا. بصح ولا حبيت نقول لكم ما تبيتوش، jamais تبيتو. السميد هاي بزاف راهي يبان الشباب. وحكوا كيما هكا اصبحت لكم. كاينه وحده علقت لي على الاظافر تاعي. اختي روحي نقول لك حاجة، المراة اللي ما تدخلش الكوزينة ويديها يكونوا في الماء والجافيل، انا عندي هي المسخه. والاظافر هادو راكم تشوفي فيهم مزيان، راني دايرتهم بيضين. Normalement كي تشوفيهم نقيين كاع ما تكتبيليش في ال commentaire وتقولي لي بلي نقصي ضفارك. انا ملي ندخل كوزينه وانا يدي في الماء، parce que انا تاني راها عندي bébé ونخاف عليها. Voilà هنايا بعد ما خليته 4 سوايع، خليته 4 سوايع. وبغيت نوريكم خدمت التمر. Voilà شوفوا، اللي حبت الوصفة تاع التمر تلقاها عندي في القناة، انا نخدمه ما نشريهش. اللي حبيت نحط لكم هنا ال site تاع التمر. Voilà بسم الله. باغي نعاود نحكه، نعاود نحكه. شوفوا والله لا راه شارب علامة. Voilà دركا راني حابة نحكم الماء والماء زهر، الماء يكون اكثر من الماء زهر. Voilà انا نخدم هذا تاع القصبة هايل، تعرفوا ريحته شابه، وباغي نرش كيما الطعام. ما تجروهش بزاف، اللي شربوه كاع. واه حبيبه انا راني باغي نشربه مليح. شوفوا تبقوا ديروا كيما هاك. كي تحكموا ها انا هنايا باغي نخليه حوالي ربع ساعة، باغي نرضع بنتي ونعاود نكمل. Voilà هذا هو ال moule اللي راني حابة نخدم به. هنا راني قلعت شوية، نتوما كي تشوفوا العجينة ناشفة زيدوا رشوها بهذاك الماء والماء زهر. باغي نوريكم هنايا، باغي نحكم الحفنه نبسطها هكا في يدي ونحكم هذيك التمرة ونبلعوها هكا مليح ونلوها مليح. وباغي ندخلها هكا في داك المول ونطبزو مليح ونعاودو. Voilà. ونعاودو نديرو مع بعض. وال moule قبل ما تخدموا به ديروا فيه شوية زيت، ديروا غير خطره، هذا مكان. ما نعاودو هنا الكريه على حساب ال moule تاعكم، نتوما عندكم ميزانكم، تحبوا الحبة غليظة كثروا العجينة، تبغوا حبه رقيقه ديروا حبه رقيقه. شوفوا ماشي رقيقه رقيقه بزاف وماشي غليظة بزاف. voilà ندي هنايا ديك اللي خدمناهم. اللي حبت الوصفة تلقاها تاع العرجون عندك المعجون هذا تاع التمر، ندخلو وندورو مليح وندخلوها غاية هكا. انا هذه هي الطريقة اللي تساعدني غاية. ونعاودو نديرو هاك ونجبدو مليح. كي تجبديها شوفوا كي تخرج الحبة مليحة. انا دوكا باغي نكمله كامل، وباغي ندير باعد كي نعمر هذا السني تاعي، باغي ندير كيسموه الزيت تاعي يحمى ونوريكم كيفاش. voilà انا درت الزيت تاعي في طاوه. انا عندي هذه الطاوه قديمة غوص وكحالت لي، ما لقيتش produit اللي نقيها لي، راني دايرتها غير للقليان هكا. بسم الله، انا حميت الزيت مليح. اللي عندها تاع الشبكة ثاني كذلك احسن. voilà شوفوا كيما تفتتليش. كاين اللي يدير فيه الفرينة نقول لك نخافوا لا يتفتت، انايا ما ندير لا فرينه لا حتى حاجة ما يتفتتليش. شوفوا هنا راني نعسل فيه، نخليه كي يطيب راخر، نحي هذا من الحسل وراخر نديره هنا هكا باش يشرب الحسل مليح. ها شوفوا، وشوفوا باغي نوريكم الزيت باش تشوفوا باللي كاع ما تفتتليش. voilà حبيباتي، ها هو بعد ما عاودت عسلته للمرة الثانية. وانا الديكور حبيت ندير هذا ال pistache. voilà شوفوا راني هكا باغي نعمره في هذا ال plat. الف مبروك زياشة التيك. voilà راني عمرته هنايا في هذاك ال plat اللي وريته لكم تاع الف مبروك. voilà شوفوا والله لا هايل، surtout الشكل تاعه هايل بزاف وما فيهش تعب بزاف. المهم ان شاء الله كنت معكم خفيفة وظريفه، ونلتقي في حلوة اخرى او فيديو اخر باذن الله تعالى. مع راه قريب العيد الاضحى، بين هذه الايامات على الكاطو. ان شاء الله ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.